Salut tout le monde, مرحبا بكم ومرحبا بيا عندكم في ديالي. جيسبر تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هاد لا فيديو هادي غادي ندير لكم المشتريات ديالي sur le site AliExpress. وقبل ما ناتاكي لا فيديو اللي ديجا انا صورتها بغيت ندير ان بوتي ديديكاس لكاع الناس اللي تابوناو لاشين ديالي قبل ما يعرفوا لا بيرسون كو جو سوي، والناس اللي كيعرفوني وتابوناو بلا ما يعرفوا لو كونتوني اللي غندير، وسورتو لي بيرسون اللي تابوناو وانا ما دايره حتى شي كونتوني وهما كيشجعوني باش انني نتلونزا، وانا كنقول لهم لا خفت دونك ويشجعوني جوسكو بو. دونك كنبغي نشكركم بزاف. فوالا كيف ما شفتوا في العنوان غادي تكون هاد لا فيديو سي اون فيديو ديال لي زاشا علي اكسبريس كو جي افيكتوي. Alors قبل ما نهضر على لي زاشا اللي خديت، بون سي اوريبل الشونجمون دو لومينوزيتي. المهم انا راه ماشي بيضاء داك اللون الاخر اللي كيبان. انا غادي نوريكم لي زارتيكل ديالي. واحد حاجه غادي تشوفوها كتعاود لان سي نورمال. جي في ان بو كاع لو ستوك، جي عاودت لو ستوك ديالي. ما هادشي استعملته وتخلط وتغسل وتوسخ اكسيتيرا. المهم انا غادي نوريكم. اول حاجه هما هاد لي بانسو. الوغ هاد لي بانسو هادو سي لي بانسو غير ديال العينين، كلهم ديال العينين. شوز كو خديت بزاف ديال لي بانسو ديال المكياج العينين والوجه اكسيتيرا. علاش؟ لان ان فيت كاع هادوك اللي كانوا عندي قبل خسروا، وضروري كان خصني نبدلهم ونلوحهم. دونك دوكو جي في ان بوتي ستوك، ولا حتى شي لاخر ولا عطيتو اللي بغى شي حاجه كنت كنعطيها ليه. الوغ دوكو ها هما لي بانسو اللي خديت هاد لا بروشين، هاد لا كوموند هادي. لي بانسو اي سون تيلمون دو زوينين، عندهم واحد القد اللي تري بيان بور نخدم لي بانسو ديالي، ساشون كو انا على باز جيتي اون ماكياج بروفيسيونيل، ولكن جي با اكزرسي هاد لو ميتي هذا، اكزرسيتو في راسي وفي ما فامي، سينو ما عمرني ما ابليكيتو، زعما ما عمرني ما خدمت به. ان فيت خدمتي كانت توجور اوتر شوز اللي تقدروا تعرفوها عليا من بعد سي فو فولي. دونك لي بانسو اون غرو اي سون دو تري بون كاليتي. بون هادو دي بانسو مخلطين، يعني سي دو غام دو بانسو، كاينين اللي فيهم غير ديال العينين وكاينين اللي فيهم ديال العينين مخلطين مع هادو ديال الوجه. انا غادي نفسر لكم. دونك خديت هادو ديال الوجه فيهم 4، ومن هاد الربعه كانوا ديال العينين اللي تخلطوا مع هادو. الوغ فيو كيزون توس لا ميم كولور ما بقيتش عقلت فين هما. المهم ماشي كلهم كانوا مع هاد لاغام تخلطوا. يا ان بو دو تو، هما سي دي بوال سانتيتيك، يعني ماشي دي بوال ناتوريل، زعما ماشي دي بوال حقيقي. دونك فوالا فيهم ان بو لي غران لي بوتي ديال الايلاينر، ديال الكورنر، ديال تحت العين، ديال فوق العين، ديال ليستومباج. Voilà, donc les crayons, enfin les pinceaux crayons, les pinceaux boules, en fait, les pinceaux plats, voilà, il y a un peu de tout, les pinceaux à lèvres. Ou hado, donc hado c'est 4, bon, ils sont dégueulasses, hein, puisque d'ailleurs, yallah حيتاش غسلتهم غير en fin de semaine, ou yallah استعملتهم en fin de semaine dernière, puisque aujourd'hui on est dimanche, donc du coup... فوالا دونك هذا ديال البلوش اللي حداه كندير به انا. نورمالمون تقدري ديري به البرونزر، ولكن انا فو كو هذا hyper beaucoup sans poil، واخا راه صافي كاميم ان بتي مومون اللي كنستعملو، مي حتى واحد فيهم ما كيحيد كلشي هادشي، حتى واحد ما كيطيح ليه البوال حتى لهذا بوحدو، ما عرفتش علاش. بغيف المهم هذا كنديرو الفون دو تان، راه باينه عامر بلو فون دو تان. هذا ما بقيتش كنديرو غير الا كان عندي شي فراجو كريم، سينو هذا ديال لا بودر وهذا ديال لو بلوش. مي ابري كيفاش بغيتو ديروهم تخدموا بهم هذاك الشيء كيرجع لكم نتوما. الوغ لي 3 autres pinceaux، bon هادو كانت une gamme quand même كامله، ولكن vu que انا ما عجبونيش لي بانسو ديالهم كاملين حيدتهم وخليت غير هاد 3 حيداتهم. دونك خليت هذا اللي نقدر ندير به ان بو لو بلوش، ان بو الكونتورين، تو سكو جو فو، ميم سي هنا عنده سي دو بلاستيك، غتشوفوا بان تمحى ليه هادشي كامل، جونغ سوا ديزون لو دوب ديال ريال تكنيكس. ولكن ان فيت من نهار وصلوني جو سافي كو ماشي c'était même pas les dupes حيتاش ils ont rien à voir, c'est un peu في الديزاين mais rien à voir.
ولكن الصراحه يعني بارابور او باكاجين خايبين ما عجبونيش، ولكن بوغ لي بوال كلهم هادشي اللي غتشوفوا كلهم عجبوني بزاف. دونك دوكو كاين هذا اللي لو بوال ديالو اللي ترو بيان، كاين هذا اللي كندير به لي ستامباج، وكاين هذا اللي نقدر ندير به لو كونتورين دو ني ولا الايلايتر، ساشون كو هذا كنت كندير به الايلايتر افون مي سا شونجي حيتاش بيان ايفيدامون خديت دو بانسو وهذا خديت كل واحد بوحدو. الوغ لي بري الصراحه ما عقلتش عليهم، سي جامي عقلت عليهم ولا بقاو عندي لي ليا غادي نخليهم في لا ديسكريبسيون بوكس. المهم هذا هو ديال الايلايتر اللي خديت ديرنييرمون. هذا واقيلا خديته بشي $2 باسكو منين تعطل عليا عقلت على راسي كتبت ليهم باش يغومبورسيوني وقالوا لي راه قرب يوصلك. دونك فوالا دايوغ راه مكتوب عليه. الوغ ايسي كاين هذا لو بانسو هذا اللي هو ان بانسو غير ديال لا بودغ سو لي زيو، ولا هنا ولا لو ني ولا هاد البلايص اللي هما صغارين. ابري انا كناخذ لي بانسو اون فونكسيون ديال لو بوزوان ديالي، كل واحد كياخذ داكشي اللي بغا، كل واحد كيدير داكشي اللي بغا. لا غير ان بو اون سو بازون سور لي كولور، لا الديزاين ديالهم ولا غير العود ديالهم فوقهم. الوغ اي سون كوم سا، عجبني فيهم غير هاد العود باسكو حسيت بهم سي عود ديال بصح. دونك كاين هذا اللي كديري به الكونتورين ديال الحجبان، هذا كديري به الكونتورين ديال لو ني بور لو كريم، هذا ان كابوكي ديال فون دو تان، كابوكي ديال لو بلوش، هذا جو بونس كو بور لو كونتورين، وهذا بور لو فون دو تان. شوز كو ما عمرني ما درت به الفون دو تان، كندير به بلوس لي ماسك ولا غير كنيطالي به لانتي سيرم. دونك il ne m'intéresse pas forcément. المهم عاوتاني ديزولي بور لا لومينوزيتي، راني كنصور غير بالتليفون، عذروني. الكاميرا ها هي محطوطه مي ما كنعرفش راسي كنصور، ان فيت ما كنشوفش راسي وخلاص. انا ما كنشوفش البعد، دونك واخا نحط شي حاجه دغيا باش نشوف راسي ما غيبانش ليا، خصني ندير النظاظر ديالي ما كنحملهمش. البانسو الاخرين اللي هما هادو هما كحلين، انا صراحه ما عرفتش اصلا علاش خديتهم كحلين، ساشون كو عندي كلشي الاخرين اي سون روز بودري مي بون. ابري صراحه يمكن هادو ما كانش ترو الشوا، واللي اتيراني بزاف هو انهم فيهم دي بوال دي فري بوال، مي جو سي با جي هادو بعدا جي لامبرسيون كو سي دي فري بوال. هادو سي دو سانتيتيك. لو غوبيون فوالا، هذا كيتسمى الغوبيون، هو باش كنرسمو حجباننا ولا باش نبسطو شفارنا اكسيتيرا. هذا هادو سي دي بانسو ا ليفر سي فو فولي، هادو سي دي بانسو ديال العينين، وهذا سي ان بانسو بور لو ايلايتر فوق الحجبان. بغيف حتى هادو صراحه ما عقلتش على لو بري ديالهم، مي بغيف ما عرفتش اصلا علاش خديتهم في الكحل. لي ديرني بانسو ديالي لي فريمون لي ديرني ما غاديش تبقاو تشوفوا، ما عرفتش. لي ديرني بانسو هما هادو اي سون فريمون لي بريفيري ديالي. هانتوما غتشوفوهم ماشي بحال الاخرين، لان هادو حتى هما في لا ميم كولور اي سون اوكي روز، مي ما غاديش يكونوا فريمون دي بانسو عود، لان التحت ديالهم سي دو بلاستيك. دونك فوالا فيه واحد بحال هذا تا هو فيه الكوبيون وفيه هذا ديال الحجبان. سينون لي بانسو اي سون دو تري بون كاليتي. عجبني لو بوال ديالهم، عجبني لي ديزاين ديالهم باسكو نقدر نخدم بهم كلشي. دايوغ هما اللي درت بهم هاد لو لوك هذا تقريبا كامل ديال العينين، ماشي تقريبا كل لو لوك ديال العينين درتو بهم. لي بوال ديالهم زوينين، اي سون تري بيان كوبي. اون بليس دو سا كيشدو لا كولور مزيان. En plus de ça, ils sont très fluffy. La couleur du poil est عجبتني. Et même si صراحة j'étais pas très d'accord من الأول أن يكون هنا c'est du plastique, mais au final مع الغسيل etc tu te dis من أحسن كمان أنهم يكونوا بلاستيك باسكو سي با ميشون. أنا صراحة ملي كنشد البانسو كنبدا خدامة به ما كنقولش اوكي سي جينون ولا كوا كو سو سوا. جاني صراحة ils sont très agréables, ils sont même mes préférés par rapport aux autres. Donc après c'est un choix. Bon, les derniers pinceaux اللي غنوريكم d'ailleurs هاد les derniers pinceaux عييت فراسكم يلا بديت مش توالو. المهم هاد لي بانسو اللي غادي نوريكم دابا سي لي derniers pinceaux ماشي ديالي، سي هادو ديال ماما عطيتهم ليها
وفيو كو ما كايناش كاينه اون فرانس دونك مشيت للدار عاودت هزيتهم جبتهم غير باش نوريهم لكم ونرجعهم. دونك هاد الصاك ما كيجيش معاهم، سي لو صاك ديال سي لا بتيت بوشيت ديال ماما. ou les pinceaux qui jouent بحال ما هكا ils sont magnifiques صراحه. c'est une toute petite œuvre d'art. شفتوا المهم هادو انا جي لامبرسيون عود ناري هذا تحل سي عود مي بون ما فيش اللصقه. ابري سي با ميشون نقدروا نعاودو نديروا ليه لاكول طرات لي ديجا في دوطخ بانسو. مي سينون سكو جيم بيان انا ما كيطرش ليهم لو بوال وفيهم واحد بغيتي نوريكم في البانسو نوريكم في هذا. شوف ديجا فيهم واحد لا كولور الي مانيفيك، فيهم بحال اش كيقولوا لي بالعربيه قوس قزح فوالا كلها زغيبه في لون. اي سون تري دو صراحه ما عرفتش واش انني ديجا كنت خديت دي بانسو في هاد لا دوسور ولا جامي. المهم فيهم 4 بانسو ديال لو فيزاج و لو ريست ديال العينين اي جو بونس. المهم جو تروف سا تري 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 بيان. فيهم كاع لي بانسو بون ماشي كاع لي بانسو اللي غادي تحتاجهم اون ديبيوتونت مي pour une base ou un début ça sera bien. Voilà, les poils ils sont bien, ils sont très bien, ما كيطيحوش etc. En plus de ça ils sont très jolis. زعما غير باش تحطيهم ils sont très très jolis. هادو ديال ماما غادي يرجعوا ليها دابا حيت غادي تشوف هاد الفيديو غتقول لي حط ليا لي بانسو ديالي. دونك انا لا حطيت لك لي بانسو ديالك ما بقيتش غنهزهم. alors خديت اوسي دي فوسيل. هادو دي فوسيل انا غنوريكم هكذا دايرين. المهم هادو سي بوغ هادو المهم صفوفه مي هما شعره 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 يعني كتحطي كل شعره على شعره. سي دي 8 ملم صراحه. منين خديتهم لقيت بانهم صغارين يعني ميم الرموش ديال الناتوريل طوال على هادو. دونك صراحه ما عجبونيش ولكن جو في لي غاردي اون سي جامي شي نهار نخدم بهم لشي حد ولا شي وحده في مي كوزين اكسيتيرا. ما عقلتش هذه بشحال شريتها واقيلا بشي $1 واقيلا شي $1. بور لي زونغل انا خديت واحد لو بوتي كيت باش انني ندير لي زونغل جيل مي جي با ريوسي الصراحه انني بون صوبت لي فو زونغل جيل وجاو زوينين اكسيتيرا مي سي با لو توب. دونك سيتي بور ديباني غير الا جاب الله جاتك شي خرجه ولا شي مناسبه اكسيتيرا وبغيتي دونك تو بو y arriver. الوغ خديت هاد لي 3 بوتي بو اللي فيهم لو جيل. الوغ هادو كتبت ليهم منين وصلوني كتبت ليهم بعدا وحده محلوله وعلكات هادشي كامل ولا كيتلصق. هادو راه باقي كيتلصقوا. صيفط لهم واحد الميل عربطت عليهم باسكو انا ديجا شفتهم بلو غران ما تخيلتهمش بهذا القد صغيقوقين و اون بلوس دو سا ان فيت كلهم مكتوبه فيهم كلير. Donc qu'est-ce que j'ai imaginé? J'ai imaginé que صيفطوا la même teinte plusieurs fois alors que Anna a demandé rose ou blanc ou clair transparent. Donc au final فاش وصلوني bon قلت سي شيون اون بلوس وحده تكبات فاش جيت كنحل لقيتهم نو عربت عليهم على والو باسكو فينال كل وحده كانت فيها لا كولور ان لانتيريور ديالها. دونك ما كانش عندي ان بو ما ندير. ايوا جو لي زي غاردي. خديت ان اوتر لو سمحوا لي على السطح باسكو فريمون ما عنديش كيفاش ندير وباقي ما كنعرفش نصور. دونك هاد لو لو جو بونس وي هاد لو لو كتكون فيه هاد لا لوميير بلو جو سي با اللي كيقولوا لها ايفيليد. هادي خديتها غير صغيره. وعلاش خديت هاد لو بوتي لو غير باش نجرب واش هاد لي زاباغاي زعما هاد لا لوميير فريمون ال بو سيشي ولا غير تخيلات. مي او فينال ميم سي صغيره ميم سي الي با دو تري بون كاليتي وتهرسات وتهرس لي داك البوطون هنا يعني الا بغيت خصني نخشي شي عود ولا شي حاجه باش انني نخدمها مي elle fonctionne très bien sur donc les gels ديال اش كيقولوا ليه. المهم سي با دو سيراميك ولا اش كيقولوا ليه سي الاخرين صراحه ما عقلتش على لو مو مي الا عقلت عليه راه نكتب لكم فشي قنت. المهم فيه هاد لي توب كوت والبيس كوت اللي كدير قبل
ومن بعد لا ديبوز فيه هاد ليكيد جو سي با جاني انا بحال الكول حتى منين كنقرب ليه كنشم غير الكول وفيه لو بانسو اللي كتايطالي به لا ماتيير قبل ما تخدم دونك ايوا ولا ماتيير اللي كنديرو باش نايطاليوها بهاد لو بانسو هما هادو اللي خديتهم انديفيدوالمون هذا خليته محلول انديفيدوالمون هذا بوحدو وهذا شريته بوحدو وكل واحد واقيلا كان داير شي 2 دولار يعني جايه ل 20 درهم هذا بلون وهذا كلير الصراحه ils sont très difficiles d'application واخا كيجي لو ريزولتا فينال ماشي نقول لكم توب مي كوميم بور ديباني يعني بور واحد لا سواري واحد لا جين واحد يعني هادو سا بو اتر اون بون التيرناتيف فوالا دونك هادو حتى هما خديتهم بوحدهم نشوف الاخر ما عاد فين لحتو المهم فيهم هذا وهذا وهذا وفيهم هذيك الحكاكه ديال الطفران صغير قوقه المهم صغيره فيهم هاد الزوج اللي هذا المبرد وهذا البوليسوار وهذا حتى هو بوليسوار صراحه سما كوتي واقيلا شي 20 درهم بربعه الوغ كو حنا عندنا غير هذا كيدير 15 درهم دونك صراحه بوغ موا سي اون بون شوز نسيت ومعاهم هذا عافاكم اون بلوس معاهم هذا دونك هذا داك المبرد ديال فوق الضفران الا بغيتو ترطبوا الضفر كيرجعوا الضفران انا هادو كيعجبني انهم يكونوا عندي واخا جو نو سي با كيلكان اللي كتهتم بالضفران بزاف مي جو بونس كو سي تري بيان دافوار هادشي في الدار كما قلت لكم قبيله بانني شريت لي فوسيل ماشي لي فوسيل لي سيل tout simplement ديال شعره اي خديت لهم هاد لي دو بانسو لي دو بانس اللي كيتخدموا بهم الشفار كيفاش كتحطي واحد بواحد دونك هادو خديتهم حتى هما من عند ان سول فوندور هذا لو 11 وهذا لو 12 صراحه ils sont de très bonne qualité je ne suis pas déçue وتا هما خديتهم بشي 1 ولا 2 دولار الواحد المهم من 10 حتى ل 20 درهم نقدروا لا ليفريزون مبقيتش عاقله واش ليفريزون غراتويت ولا بيونت وبجوجهم فيهم هاد السداده هادي راه غير طيحت هذا من كنت كنجمع خديت اوسي مقيطات دونك خديت هاد الزوج اللي جاو اونصومبل فيهم هذا مصوب بالعقيق وهذا اللي كنت باغا نوريه لكم من قبيله وانا كنقلب فجيت لقيت القطه كتلعب بيه في هذا البيت دونك هذا سي تري جولي سي ترو كيوت سي ترو كلاس فوالا دونك هذا وهذا واقيلا حتى هما دايرين بشي 2 ولا 3 دولار الا انا عقلي ينفعني المهم نحطهم نكملهم ما عرفتش اصلا كيجاوني بريف اون سون فو شنو باقي لينا غنبقاو توجور في لي زونغل اللي صافي قطعته خديت هادو اللي غتكونوا ضروري ما غادي تكونوا شفتوهم سور انستغرام سورتو كيديروهم بحال دابا شي وحده ما عندها الضفر مهرس كيديروا ليها هاد لو تروك هذا ديري بحال ما هكا اي كوم كوا كدير فوقو الجيل و جو نسي با كوا ومن بعد كيعطي ضفر ناتوريل اكسترا ايكوتي حاولت نستعملو مي سا نا جامي مارشي ما عمرها بغات تصدق جو نسي با واش انا يمكن اللي ما كنديروش كوم يل سو دوا مي الصراحه ما بغاتش تخدم ليا خديت اوسي هادو تما كنتو كتشوفوهم سور لي ريزو سوسيو اللي عزيز عليهم لي زونغل راه هادو كيدار ديال الجل فوالا دونك هذا حتى هو خديتو المهم خديتو مفرقين غير انا جا معاهم في هاد البيتي ساشي لان هاد البيتي ساشي جاو فيه هادوك الاولين خديت روج ا ليفر باسكو الصراحه انا ما كنشريش هادشي من السوق ولا من علي اكسبريس اكسيتيرا ما كنشريش هادشي نهائيا غير قلت نجرب باسكو شفت واحد اليوتيوبر شحال هادي الا كوموندي وحدين بحال هادو ومنين شفتهم قلت بون tu sais quoi pourquoi pas recommander غير نشوفوا لا كاليتي ديالو صراحه je suis choquée de la qualité et de la couleur parce que la couleur elle est vraiment trop jolie كيف ما فريمون كاين في الباكاجين و لو شوك العظيم هو
عنده واحد الريحه فنه خطيره تغير تبقاي تشمي فيها. اوكي فيليسيتاسيون. المهم هو هذا. اوكي والصراحه هذا واقيلا بشي ميم با 1 اورو ميم با. شي با شوكي. الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش هو انك الا درتي اون فري وكليتي كيتفرتت لك من الداخل كيبقى لك غير الكونتور. اما هو فريمون الا ما كليتيش شي حاجه ميدمه كيبقى توت لا جورني. والزوين فيه انه كيبقى بوب يعني لا كولور كتبقى بحال هكا. ايوا اون اوتر باغيت اللي هي هذه لاس. فوالا هذا تواقيلا بشي 1 اورو 50 1 دولار 50. ملي كنقول 1 اورو عرفوا راه 1 دولار. اوكي دونك داير بحال هكا دوري افيك هذاك لا بوتيت توش ماربري. بقات اون اوتر باغيت اللي هي هذه اللي ترو كلاسيك. فوالا دونك بيج sur le fond de teint. Ou elle est, je sais pas si vous le voyez, voilà. Je vais pas la garder, والصراحه ils sont de très bonne qualité زوينين. واخا دايرين هادو بجوج دايرين شي دولار هذا داير شي 1 دولار. المهم يعني 10 دراهم بوغ هذا بوحدو. جو تروف سا شير. ouais pour les fossiles كاملين اللي كتحطوا فوسيل واحد خديت لهم هذا حتى هو. شنو باقي ليا؟ باقي ليا deux articles. alors le premier article l'article tout simplement هو هاد اللي دايرين بحال لي زيربود. نقول ما عرفتش علاش بغيت نقول ابل قلت ماك. المهم هما الصراحه la boîte elle est très jolie, le son il marche très bien, ils sont très tactiles. يعني غير كتقيسوهم كيخدموا اكسترا كتقيسوهم كيحبسوا. par contre ils sont gênants parce que des fois يلا كتقيسي هكا كيدوز لك ابل نتيا ما معوله كاع عليه. je trouve ça bien sachant que واحد الحاجه qui me gêne في هاد les écouteurs sans fil انا ما عرفتش علاش mais on n'a pas réussi parce que كنقول on n'a pas parce que حاولت انني نعطي بزاف الناس يجربوا mais en fait tout le monde كتخدم لينا غير وحده على زوج. وحده ما كيخدموش لينا بزوجات. دونك جو نسي با كيجي معاها الكابل ديالها le petit câble اللي انا كنغوليه للبيفو. ايوا لو ديرني نو لافون ديرني ارتيكل هو هاد لا مونطر اللي كتشوفوا عندي هنا. on va dire c'est la dupe ديال السمارت واتش ديال ابل. فوالا دونك حتى هذه حيحت عليهم واحد التحييحه باسكو انا بور موا جو لي اشتي شير. خديتها ب 270 درهم تقريبا. حيتاش كانت معاها واحده اخرى الا خديتي هذه ب 170 درهم الاخرى كترجع لك غير ب 9 ديال الاورو. هذيك عطيتها لماما خدمت ليها مزيان في الاول اكسيتيرا مي طيحها خويا وتفرشخات. دونك جات تلاحت كامله في الزباله. وانا خديت هذه دونك الصراحه السمطه ديالها الي ترو بيان اون روز جولد. وهي سكو جيم بيان سي كو ان فيت ما كتبانش فيك. en plus de ça l'écran ديالها il est petit يعني ماشي دوك لي énorme كتبان trop fake. هنا فيها ان تروك جو سي با سي vous voyez هو اللي كيحسب لك دوك اللعيبات. فيها tout تعبري التونسون les battements du cœur le sport la musique vous prendre des photos température voilà l'heure etc. دونك صراحه كلشي فيها. اي اللي عجبني بزاف هو ان elle tient très bien la charge. وكما قلت لكم في الاول حيحت عليهم علاش باسكو انا كنت شريتها ب 270 درهم ومنين وصلتني غير هذه حيتاش كتوصل مفروقه. وصلتني هذه والسمطه بوحدها الوغ كو انا منين كومونديتها كانت معها سمطه غوز اخرى ديال البلاستيك. المهم منين حيحت عليهم قالوا لي لا راه نتيا اختاريتي انك توصل لك بلا السمطه الغوز حيتاش في البواطه ديالها كاينه هذه وبلاصه السمطه ديال البلاستيك محيدينها. ايوا انا قلت شفرات ولا قلت هما اللي حيدوها جو سي با. فوالا وهنا كتلصق بالعيار الا شفتو ولكن ان بتي ديفو باسكو انا يدي صغيره ما كتبقى تلعب المكانه. انا غنوريكم يبدا الله يهديك. فوالا شوفوا بعدا فين كتوصل كتوصل لهنا كتوصل
كتوصل لهنايا الوغ كو انا منين كندير لها هكا كتجيني كبيره وكتبقى تهبط. بون سا مو جين سا مو جين انها تبقى تهبط مي سي با ترو ميشون. و الشارجور ديالها جو تروف كو شي حاجه كتيوته نوريكم. حتى هو دايرين ليه الكابل ديالو. باغ كونطخ هنا دايرين فيه هاد لو تروك ديال العيار. المهم ما تشوفوش الطفراني جو سي كي سون ديغولاس. وهاد لو تروك كيلصق بالعيار مع هاد البلاصه جو سي با واش غيبان لكم هنا. فوالا كتلصق بوحدها في بلاصه ديال الشارجور ديالها كتلصق بالعيار. فوالا كنقولها عيار. هو لو ديرنيير ارتيكل هو هاد لي صوندال. هما هادو الارتيكل الاخراني اللي خلعني باش يوصل. بون كانت اون نوار اي اون مارون. يلا هادي وصلتني غير ديرنييرمون. دونك صراحه ils sont pas de très moins زوينين mais ils sont pas de très bonne qualité. c'est du plastique اللي شفتو هنا راه خاوي فريمون خاوي لدرجه هذا الا هزيت هذا غادي يبان لكم لداخل شنو فيه. دونك بريف دونك في الديزاين elles sont jolies. ما عرفتش واش نقدر نقادها نصوبها لراسي. Donc, les sandales, ils se présentent comme ça, en velours. هنا فيهم هاد السميطة بلاستيك، فيهم هاد السدادة هكذا. هنايا لي طالون عراض مي هاد السميطة ديال اللاستيك اصلا كبيرة عليا ان فيت. خصني نقطع. فوالا فو فوايي هنايا فيهم واحد لو دوزيام بوتي ديفو هنا ديغيير ان فيهم هاد الحفيره جو نسي با. المهم صراحه جو نسي با اسكو جو بوغي لي بورتي. وي جو بوغي لي بورتي بحال دابا في الليل ما رد ليهم حتى شي واحد البال. ولكن قبل ما نلبسهم خصني نشوف واش هاد الشيء سي كونفورطابل باسكو نخاف اختي تخلي عليا هاد الصنداله فشي موقف حرج. بريف هادي خديتها واقيلا بشي 12 دولار يعني ليكيفالون ديال شي 120 ولا 130 درهم. لي زارتيكل اللي وصلوني من علي اكسبريس. جيسبر كو لا فيديو تكون عجباتكم وعطاتكم دي زيدي داشا. المهم خليت لكم راحه البال. جيسبر كو كنت خفيفه على قلبكم و et que vous avez passé un bon moment avec moi. C'était vraiment un plaisir. Et ما تنساوش تابوناو وتخليو لي لايك و كومونتير avant de partir. Et sinon je vous fais un gros bisou. Je vous dis à très vite sur cette chaîne.